Salam alaikum, مرحبا بكم في deuxième partie du code couleur de résistance. Comme on a dit la dernière fois, aujourd'hui, Inch'Allah, on va travailler deuxième exemple, le marquage des résistances à 3 bandes. كنا شفنا البروميير اكزامبل وخدمنا الريزيستانس خدمنا التوليرانس ديالو وشفنا لا بلاج فاش كاينه لينا هذيك لا ريزيستانس. غنديرو الميم طرافاي بالنسبه ليكزامبل 2. نبداو على بركه الله. بالنسبه ليكزامبل او ليكزرسيس شنو طالبين منا؟ عطينا في اون ريزيستانس ا 3 باند وفي كولور فيها الروج والفير. كوم اون ا دي لا ديرنيير فوا كنشوفوا لي دو باند الاولانيين كنقولوا بانهم سو سون دي شيفر سينيفيكاتيف، يعني كنحطوا الارقام ديالهم كما قلت لكم. والملتيبليكاتيف هو واحد العدد كنضربوا في 10 اس هذاك يعني القيمه ديال هذيك لا باند اللي عندنا هنا. بالنسبه لهنايا يعني في هذا ليكزامبل شنو عطينا روج فير. نشوفوا الروج الفالور ديالو هي شحال؟ الروج عنده الفالور هي 2، الروج الفالور ديالو هي 2. هنا غنكتبو 2 والفير الفالور ديالو هي 5. دابا نحاولوا نكتبوها يعني بحال هكا، يعني نشوفوا القيمه ديالها. غتكون عندنا ار شنو كتساوي لنا؟ قلنا بانه الاولين شيفر سينيفيكاتيف، غنكتبوهم كما هما، يعني غتكون عندنا هي 22 والعدد الثالث كيكون يعني بحال هنا كيكون هو ملتيبليكاتيف ديسيمال، يعني غنضرب في 10 والبيسانس 5. كما تاني كنا قلنا انه سي ميو اننا نحاولوا يعني نحاولوا نكونفرتيو هاد القيمه اللي عندنا. بالنسبه لهنا عندنا 10 على بيسانس 5، يعني القيمه اللي قريبه لها هي 10 على بيسانس 6. كما درنا في ليكزامبل الاولاني نضربوا في 10 ونحاولوا نجمعوا 10 على بيسانس 6، يعني بحال هكا غتكون عندنا هي 2 فوا 2 فوا 10 وعاد فوا 10 على بيسانس 5. بالنسبه ل 2.2 فوا 10 راه هي 22، بحال ما درت والو هنايا، و 10 على بيسانس 5 هي القيمه اللي كانت عندي ديجا. بالنسبه لهذه غتكون هي 10 على بيسانس 6 و 10 على بيسانس 6 هي الميجا اوم، يعني هذه ديريكتومون نحطها هي الميجا اوم. غنقول بانه ار كتساوي لي هي 2.2 ميجا اوم. دابا لقينا الفالور ديال ريزيستانس، غنحسبوا التوليرانس. غنديروا نفس الميثود. التوليرانس عندنا كما ديجا شفنا في البارتي الاولانيه بانه التوليرانس فاش كيكونوا عندنا 3 باند كيكون هو 20%. غتكون هي لا فالور ديال ريزيستانس فوا 20%، يعني هي ناخذ لا فالور اللي عندي هي 2.2 ونضربها في 20 ونقسمها على 100. حسبنا لا فالور ديال هذه غنلقاوها هي 0.44. حسبنا التوليرانس. دابا غنمشيو نشوفوا لا بلاج فين كاينه عندنا هذيك لا ريزيستانس. غنقولوا بانه ار غتكون محصوره عندنا ما بين هذيك الريزيستانس اللي هي 2.2 موان 0.44 وهنا غتكون 2.2 بلس 0.44. الا حسبنا لي فالور ديالهم غنلقاو بانه ار محصوره لينا ما بين 1.76 وهنا كنحطوا نفس الوحده اللي عندنا هنا هي الميجا اوم، وهنا غتكون عندنا هي 2.64 ميجا اوم. دابا غنشوفوا 4 باند. بالنسبه ل 4 باند يعني شنو زايد فيها؟ زايده فيها بوند وحده، هما 3 لي بوند كما شفنا في الاول، وكتزاد بوند وحده يعني الرابعه. نفس الطرافاي اللي شفنا في الديبار، جوج الاولين كيكونوا هما شيفر سينيفيكاتيف،
الثالث هو هذاك 10 أس القيمة ديال هذيك لابوند اللي عندنا، والبارتي الاخرانيه اللي كتكون عندنا في الريزيستانس كيكون هو التوليرانس. هنا كيكون التوليرانس يعني انديكي، يعني كيكونوا يعني راسمينو لينا، كيكون هاد التوليرانس كيكون هو الأور، الكولور ديالو هو الأور، القيمه ديالو هي 5%. بالنسبه للأور هو الذهبي، الكولور كيكون هو الذهبي. نفس الترافاي اللي شفنا في الديبار نفسه كنعاودوه، كنشوفوا هادوك لي دو بوند الاولانيين كيكونوا هو شيفر سينيفيكاتيف، يعني كنحط الفالور ديالهم كما هما. الثالثه كنضرب فيها يعني 10 على بيسونس هذاك العدد او هذيك القيمه ديال هذيك لا بوند اللي عندنا. والتوليرانس كنحسبوه بنفس الميثود، غير في الاول كنا كنشوفوا 3 بوند هما 3 بوند كيكون فيهم 20%، هنا كيكون هو الأور 5%. بالنسبه لواحد لا غومارك كيقولك بانه سي la quatrième bande n'est pas indiquée, la résistance a une tolérance اللي هي 20%. سي نورمال، الا ما كانش عندي انا هاد البوند، هذا البوند الرابعه اللي عندي هنا، غيبقاو عندي 3 بوند، و 3 بوند غنطيح في نفس لو كا اللي كنا شفنا او ديبار، يعني انهم الماركاج ا 3 بوند، و ا 3 بوند كيكون التوليرانس ديالهم هو 20%. نشوفوا اكزامبل في هاد 4 بوند. عطينا سوا اون ريزيستانس ا 4 بوند دو كولور، عطينا لو فير، جون، روج اي اور. بالنسبه نحاولوا نحطوا حدانا هاد بالنسبه للفير الفالور ديالو، بالنسبه للفير الفالور ديالو هي 5. بالنسبه للجون الفالور ديالو هي 4. الروج الفالور ديالو هي 2، والاور هي 5 كما شفنا دابا. نحاولوا نحسبوا الريزيستانس. الريزيستانس شنو غتكون عندنا؟ غتكون عندنا كما قلنا هذوك الارقام الاولانيين اللي هي 54 فوا 10 على بيسونس 2، والتوليرانس غيكون عندي هو بلوز او موان 5%. بالنسبه للريزيستانس الا مشينا حسبناها نفس الخدمه اللي درنا في الديبار، غتكون عندي هنا بالكيلو اوم. علاش 5.4 في 10 فوا 10 على بيسونس 2، و 10 فوا 10 على بيسونس 2 هي 10 على بيسونس 3، و 10 على بيسونس 3 هي الكيلو اوم، يعني 5.4 في 10 في 10 أس جوج، و 10 أس جوج في 10 هي 10 أس 3 اللي هي الكيلو اوم. دابا هنا خرجنا ار، نخرجوا التوليرانس. التوليرانس غيكون عندي هو 5.4 في 5% اللي هي 5.4 فوا 5 sur 100. الا مشينا وحسبنا هاد لا فالور غتعطينا هي 0.27. هذه هي لا فالور ديال التوليرانس. ابري غنمشيو نشوفوا لا بلاج اللي فيها الريزيستانس، يعني ار غتكون محصوره عندي ما بين 5.4 ناقص 0.27، وهنا غتكون 5.4 زائد 0.27. غتعطيني هي 5.13 كيلو اوم، وهنا غتكون هي 5.67 كيلو اوم. هذه الا بغينا نحولوها للاوم يكفي اننا نضربوها في 10 على بيسونس 3، يعني نضربها في 10 أس 3، غتولي عندي هي 5130 اوم، وهذه غتولي هي 5670 اوم. المهم غنوقفوا هنايا.
وفي الفيديو ان شاء الله اللي غيكون من مورا هذا غنخدموا فيه الماركاج ا 5 بوند ونديروا فيهم دي زيكزامبل ان شاء الله.